شلون تعرف اذا الواتساب مراقب او عليه تتبع؟ يعني باختصار يعرف انت شنو قاعد تكتب، تراسل منو، شنو الفيديوهات اللي تستقبلها، شنو الصور والفيديوهات اللي ترسلها. باختصار اعدادات تقدر تعرف منو اللي معاك بالواتساب. ليش اقول لكم الامر هذا؟ لان في كثير من المستخدمين ان تفاجأ ان هو يشك طبعا ان الواتساب عنده في احد وياه، فنقول له check على الاعدادات هذه، فمن يشيك عليها يكتشف ان في احد معاه بالواتساب. تقدر تحدث. طبعا اللي ابي منك انك تدخل على الواتساب، تروح صوب الاعدادات، بعدين عندك راح يكون في الاجهزة المرتبطة. من تدخل عليها وتلقاها بالشكل هذا يعني امورك طيبة، ما عندك اي مشكلة بالواتساب وما في اي تتبع او مراقبة. ولكن اذا لقيت جهاز تقدر تدخل عليه وتحذفه، علما بان هذا الامر او اعطاء صلاحية لشخص ثاني عشان يتبعك او يشوف انت شنو قاعد تسوي على الواتساب ترى يحتاج ال Face ID، يعني الامر بموافقتك، فانتبهوا على قولتهم من ناحية هذا الامر.